السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم دي الميريكل ستودنتس. أنا دكتورة إنجي سعد القراجي، مدرسة طب الأطفال في كلية الطب جامعة اسكندرية، وهكون معاكم إن شاء الله الكام سلايد الجايين دول بإذن الله في رحلتنا في برنامج IMCI Integrated Management of Childhood Illness، واللي بينقسم إلى مجموعة من الأجزاء. إن شاء الله هناخد مع بعض فيهم الجزء الخاص بالأساس. احنا عارفين ان الاطفال الرعاية بتاعتهم ممكن تبقى موجودة في حتت كتيرة قوي، starting from home, first level health facility، المستشفيات specialized hospitals، لحد الترشري hospitals باشكالها المختلفة. وكل ما بنتقدم في مستوى المستشفى كل ما طبعا عدد الاطفال اللي بيحتاجوا يروحوا بيبقى اقل، وبالتالي عندنا عدد كبير جدا من الاطفال بيبقى موجود managed at home وفي first level health facility، وده بيقل الاجزاء كل ما المستشفيات والسبيشاليزيشن يزيد، بينما السبيشالايزد كير بتبقى موجودة اكتر في المستشفيات طبعا، وبالتالي وجود equipments والسبلايز والكيس مانجمنت سكيلز. الجزء ده احنا المفروض مراجعة سريعة على مقدمة بمعنى IMCI عشان نفتكر مع بعض ويبقى مدخل لينا للمحاضرة بتاعتنا ان شاء الله، عشان نعرف ايه فكرة البوكس بتاع الكوف and difficult breathing. هذا يعني ان الكير ده ممكن يتاخد، والIMCI سواء هي كاملة او اجزاء منها ممكن نابلاي يعني these guidelines of the IMCI في أماكن كتيرة جدا، ابتداء من university hospitals مرورا بالprovincial hospital, district hospitals, primary health care centers and even at home. بندي الهوم تريتمنت للبارنتس، للتشايلد ده البارنتس يدوه، وبندي الفولو ابس بتاعتنا. طيب ايه هي المين child health problems covered by the IMCI guidelines؟ الحقيقة بتغطي أجزاء كبيرة: cough and difficult breathing, diarrhea, throat problems, ear problems, fever, measles, malnutrition, feeding problems، ودول بيشكلوا أكتر من 75% من presenting symptoms at primary health services, primary health care services أو facilities. وده مهم قوي to pick up الحالات اللي احنا محتاجة urgent referral and how to manage urgently علشان الطفل ده يوصل للمكان المناسب لرعايته بأقل complications ممكن، وفي نفس الوقت نقلل اللود من على المستشفيات الكبيرة أو الأماكن اللي فيها specialized care عشان نسيبهم يبقى فيهم أماكن فاضية للأطفال اللي فعلا محتاجين هذه الرعاية. وبالتالي IMCI clinical guideline في كذا جزء. الأول عبارة عن assessment of the most common child health problems. هو مش بيدي detailed guidelines لكل حاجة زي ما احنا خدنا درسنا في منهج الأطفال، لأن البيدياتريشن والمنهج البيدياتريكس فيه ultra details لكل حاجة. لا، احنا بنتكلم عن الحاجات الموست common اللي أنا محتاجة أبقى أعرفها و how to pick the most emergency signs. ومع ذلك برضو في بوكس باسمه assess other problems عشان لو في حاجات ممكن نتدخل فيها أو حاجات نوجه ليها كويس. الجزء التاني منه بينكلود preventive and promotive measures، زي ازاي نعمل breastfeeding، زي الفاكسينيشن، feeding عموما، supplementations، وكل ده في الجزء التاني يعني الهيلث كونسلنج، الجزء التاني للIMCI. ونبتدي ندخل بقى على الجزء اللي احنا بنتكلم فيه IMCI case management steps. كل بوكس زي ما انتوا عارفين او زي ما هنشوف تاني، او دي تعتبر مراجعة يعني على البروجرام، بيبقى فيه أولا assessment of the signs of illness and the general condition of the child. كل طفل لازم نأسس الجنرال condition بتاعته، وبعد ما نأسس الساينز دي according to the complaints we classify this kid according to his signs and symptoms, then we identify the treatment. We will then treat according to classification. بعد ما نحدد ايه العلاج بالظبط بنديه للطفل سواء كان عندنا أو at home أو يعني temporary treatment until he reaches a tertiary care facility. Also it includes counseling of the mother، ازاي الأم تراعي الطفل ده في البيت وامتى ترجع تاني، when to come urgently and when to come on follow-up basis. طيب احنا الحقيقة هو متقسم لجزئين، الجزء من 2 ل5 سنين، وده الجزء اللي احنا هنتكلم عنه البوكس بتاعنا فيه، والجزء اللي أقل من 2 اللي هو بيضم من يونيتال بيريد والفترة اللي بعدها على طول. خلينا نبتدي في الجزء بتاعنا اللي هو from the
age of 2 months till less than 5 years. الاي ام سي زي ما انتوا عارفين بيبقى موجود على هيئة بوكلت بالمنظر ده، وممكن موجود على هيئة شورتس بتتعلق برضو على الحوائط بتاعة المستشفيات أو أماكن الرعاية الصحية، بحيث تبقى قدام عينينا على طول حتى لو البوكلت مش موجود. I can classify and reach the treatment appropriately وبسرعة جدا وأنا من قدامي من غير ما أشيل أي كتيب. طيب يبقى احنا قلنا assessment classification treatment and counseling. ونبتدي بالجزء بتاعنا بنتحرك ازاي زي ما احنا شايفين. بنأسس اهو ده في الجزء الايسر دوت، بنبص على البوكسز. اول حاجه بنتشيك الجنرال دينجر ساينز كلها عند كل الاطفال لازم، لو ما عندهمش بندخل بنكلاسيفاي اكوردنجلي طبعا وبايدنتيفاي تريتمنت. وبعدين بندخل على البوكسز بعد ما نخلص الجنرال دينجر ساينز بندخل على البوكس اللي بعده على كل سيمتوم موجود إذا كان عند الطفل ولا لأ. ونبتدي ب does the child have cough or difficult breathing. طيب ال IMCI guidelines are color coded، يعني اللون الأحمر معناه إن هو severe condition which needs urgent care and referral، وبالتالي إحنا بنديه treatments التي تحفظ عليه صحته قدر المستطاع لحين الريفيرال ده. الأصفر معناها moderate condition، ممكن ندي antibiotics أو other medicine وبندي follow up care. والأخضر ده المايلد condition that may be treated at home، اللي احنا ممكن عادي أي دكتور general practitioner family medicine physician أو أي دكتور من أي تخصص ممكن يتعامل مع الطفل ده according to the line. طيب خلينا نوصل بقى للمرحلة بتاعتنا assess cough or difficult breathing. دي الشورت بتاعتنا، الجزء البوكس التاني ده هو بتاعنا، ويبتدي ب does the child have cough or difficult breathing، يعني الأم أي طفل احنا بنسأل بقى السيمتومز واحدة واحدة. خلاص احنا سألنا على general danger signs في كل الأطفال، بناخدهم ساين واحدة واحدة من ال5. خلاص ما عندهوش حاجة انتهى الأمر. عنده واحدة منهم خلاص I classify the child as a very severe disease، وبعدين أنا بحط بقى ايه الother disease اللي معاه عشان أقول عليه very severe. يعني هو لو نيمونيا هيبقى very severe نيمونيا أو very severe disease، لو هو ضريح هيبقى نفس الفكرة. كل حاجة فيها severe واحدة من الجنرال دينجر ساينز دي لازم needs urgent referral، وخلاص احنا اديناها الليبل انها severe disease. طب what about الجزء بتاعنا بقى بتاع الchild cough or difficult breathing؟ لو حبيت ادخل على البوكس بتاعتي بقى هبتدي اسأل هل الطفل ده بيكح؟ هل نفسه فيه مشكلة؟ انتي حاسة ان الطفل ده نفسه تعبان؟ whatever كان الكومبلين اللي جايه لي بيها الام. طيب البوكس بتاعي ده خلينا بقى ايه. طيب assess cough for difficult breathing box. بصوا خلينا نتأمل في البوكس ده. احنا بنسأل أول حاجة على السؤال الكبير does the child have cough or difficult breathing؟ لو هو ما عندوش cough or difficult breathing هكتب عليه no وهباس البوكس ده وهدخل اللي بعده وهسأل على اللي بعده. طب لو يس هنسأل على for how long وهنعرف قيمتها بعد كده. وهنلوك and listen في الطفل بشرط يكون ايه calm. the child بص مكتوب ايه على اليمين خالص the child must be calm، عشان في some signs ممكن تبقى موجودة في الطفل وهو بيعيط، زي انه يبقى تاكيبنيك مثلا، زي ممكن يبقى عنده شوية سترايدر وهو بيعيط، لو عنده شوية لارينجوماليشيا بسيطة. لكن الحاجات دي لازم يبقى هادي فيها، لانها لو بانت في calm child هو ده السيجنيفيكانس الحقيقي للساين. احنا هنعمل حاجتين بعينينا وحاجتين بودنا زي ما انتوا شايفين. مش مشترط في الجايد لاين ان يبقى في سماعه نسمعها بيها، ومع ذلك ده مش معناه ان احنا ما نستخدمش السماعه. احنا خدنا بالفعل كورس البيدياتريكس وممكن نستخدمه، ولكن ده معمول جنرالي عشان لو انا حتى في مكان ما فيهوش سماعه او عندي حد صغير او عندي ترياج وفي نيرسينج ممكن تاسس معايا وتساعدني في الشغل، فانا ممكن اتعامل من غير سماعه by looking and listening. looking لحاجتين، عد النفس في دقيقة كاملة، و looking for chest and drawing. يبقى chest and drawing هنعرف يعني ايه، وعد النفس ده حاجة بعينينا، وحاجتين هنسمعهم ألا وهي السترايدر and the wheeze. for how long ليه بنقول نسأل على how long؟ لأن لو في cough for more than 30 days ده معناه إن الطفل ده عنده chronic condition، ده ما عندوش acute pneumonia، ما عندوش حاجة عاجلة حالا أنا هتابعها أو هريفير حالا، ده بقاله 30 يوم بيكح. يبقى ده في هذه الحالة محتاج
ريفيرال يعني ايه على وجه الايه العجة وليس على وجه الطوارئ، علشان نعرف ايه المشكلة اللي عنده. يبقى ده مش قصتي خالص اللي انا هتعامل معاه، ده محتاج سبيشالست او كونسلتنت في المجال بتاعه بتاع جزء عشان نأسس ايه هي الكرونيك كونديشن اللي عنده. يبقى اول حاجة ده هاو لونج، لو اقل من 30 يوم يبقى ده القصة دي معانا، الى حد اكتر من 30 يوم يعني او شهر يبقى ده needs referral. breath in 1 minute. ايه الفكرة فيها؟ احنا بنعد النفس in a one whole minute، يعني هنبص بالساعة من اول العلامة على الساعة لحد ما تلف الدقيقة كاملة. ليه؟ لان الاطفال الصغيرين دولت عندهم ما يسمى بالبريودك بريذنج، بيبقى النفس عندهم غير منتظم مش زي الكبار، فاحيانا نلاقي النفس سريع قوي قوي كده كام ثانية ورا بعض وبعدين يرجع يبطأ تاني، فبالتالي احنا لازم نعده في دقيقة كاملة عشان ناخد كل ده in our consideration ويطلع العد accurate. ولا انا اظلمه ان انا يعني اباسط ان هو طبيعي مفهوش مشاكل، ولا ان انا اظلمه برضو ان انا اقول ان هو fast breather واديله unnecessary medications او urgent referral والطفل في الاخر هو عنده normal breathing. طيب ايه هو بقى الكات اوف بوينتس فور فاست بريدنج؟ يعني ايه كلمه كات اوف بوينتس؟ يعني العدد بتاع معدل النفس اللي انا بعده للطفل ده، اللي ابتداء منه وطالع بيبقى بنقول على الطفل ده ان هو فاست بريدر عنده مشكله. انا بعد النفس كل سايكل نفس داخل وطالع دي بوان سايكل، يعني هو دخل النفس وطلع ادي واحد، دخل وطلع ادي واحد. بعدها ازاي؟ يا اما من فوق هدومه هو كده عادي انا شايف صدره طالع ونازل من غير ما اقرب منه ولا اضايقه ولا حد يضايقه، وهو على كتف مامته او على حجرها وهو هادي تماما. يا اما لو انا الدنيا صعبه عليا ممكن ارفع اسال الام، اطلب من الام يعني انها ترفع هدومه علشان ابص على شكل صدره او على بطنه وهي طالعه ونازله عشان اعرف اعد نفسه. طب ايه هو بقى الكات اوف بوينتس؟ نحفظهم كويس جدا جدا جدا. 60 50 40 60 50 40 60 50 40. يعني ايه 60 50 40؟ اقل من شهرين، هو مش مكتوب هنا بس احنا شو we should know، هو هيبقى موجود ان شاء الله في الجايد التاني. اقل من شهرين 60 ده الكات اوف بوينت، يعني وصل ل60 وطالع ده تكتنك. طب من شهرين لأقل من سنة أو شهرين لأقل من 12 شهر يبقى 50 breath per minute or more. طيب سنة لأقل من 5 سنين يبقى 40 breath per minute or more. يبقى أنا 60 50 40 أقل من شهرين، شهرين لأقل من سنة، سنة لأقل من 5 سنين، ده الكات اوف بوينت. لو لقيته خلاص I label it he is a fast breather وهكلاسيفاي and I will classify according to this respiratory rate. طيب يبقى الفيفر sometimes على فكرة by the way the fever affects the respiratory rate، بس احنا لو حبينا يعني رفلي نحسب بالظبط respiratory rate ممكن جدا. انتوا عارفين ايه every 1 degree temperature elevation بتزود respiratory rate by 5 to 7 cycles per minute. يعني انا لو طفل عندي مثلا الكاونت بتاعه لقيته 50 وهو حرارته مثلا 38.5 axillary، يبقى زيادة درجة عن الطبيعي. هشيل بالدرجة دي مثلا 7 سايكلز من 40، يبقى الولد ده مثلا الكاونت بتاعه 33 لو هو انا عدى 40 رفلي من 5 ل7، وبالتالي انا اقدر احكم بالطريقه دي. عندي طريقه تانية، لو انا اديته انتي باريتك ممكن الحراره تروح او اعده تاني هو قالم، وبالتالي انا كده ممكن احكم كويس اذا كان ده فاست بريدر فعلا ولا لا، لان طبعا زي ما احنا عارفين الفيفر increases the respiratory rate. طيب lower chest wall in drawing. بصوا يا جماعة من اسمها chest wall so it is a bony depression. بصوا شكل الطفل اللي على اليمين ده during inspiration، بصوا الشيست وول نفسه البوني كيج دخل جوه ازاي بينما في الاكسبيريشن مش بيبان. يبقى ده inward moving of the bony structures of the lower chest wall with inspiration. دي تختلف عن subcostal retractions اللي هي dipping of the part of the fleshy part below the costal margin. ده وده sign طبعا شغلي of respiratory distress، ولكنها ليست chest indrawing، وطبعا دي مختلفة عن intercostal retractions و intercostal indrawing. ليه بنقول كده؟ بنقول كده لأن دي one of the severest sign. It signifies a sure
severe disease. sometimes الأطفال الصغيرين في الانفانسي بالذات زي قد الطفل ده sometimes مع nasal obstruction sometimes مع severe crying sometimes ممكن نقابل chest indrawing اللي هو البوني قصدي يعني subcostal retractions دي ممكن تحصل ولو briefly. that's why the chest indrawing قالوا دايما انها تبقى البوني part. وعشان كده برضو الطفل لازم يبقى calm. الطفل ده لو تاخدوا بالكم مش بيعيط هو lethargic مش قادر ياخد نفسه فاتح بقه مش قادر ياخد نفسه فلازم يبقى calm عشان نتجنب ان احنا نشوف المنظر ده في طفل عمال بيعيط. ولازم طبعا لازم تبقى present all the time in all positions. ما ينفعش هو نايم ما عندوش indrawing وهو صاحي بس تبان. ما ينفعش هو نايم على ظهره تبان وهو نايم على بطنه تختفي. it is present all the time and in all positions. that is the lower chest wall indrawing and this is one of the signs of severe diseases. لما نشوفها نكلاسيفاي والكلاسيفاي the child على طول على ان هو عنده severe pneumonia or very severe disease. يعني احنا لما نقول ان الشيست indrawing is a sign of severe pneumonia احنا عارفين السيفير pneumonia دي ممكن نعرفها بسهولة جدا لو طفل عنده grunting sinus tachycardia severe tachypnea او drowsy radiological signs كل الحاجات دي ممكن نجيبها ولكن الحاجات دي كلها late grunting مثلا الساينوسس بالذات طبعا ده respiratory failure وبيبقى معاها بقية الحاجات. that's why لو لقينا الاندروينج from the start بنعرف ان احنا في مرحلة السيفير نمونيا حتى لو بقية الساينز لسه ما ظهرتش على الطفل. يعني ايه سترايدر يا شباب؟ اسمعوا كده الصوت ده. سترايدر صوت في النفس الداخل inspiratory sound. بصوا harsh sound during inspiration والطفل هادي مش بيعيط لان احيانا في اطفال لما بتعيط بتطلع صوت الصفارة ده الاهل يقولك بيصفر. لا احنا مش عايزينه هو ايه مش عايزينه هو بيعيط او كده لا هو هادي وقاعد قدامك خالص كده بيطلع الصوت ده. سترايدر ده ليه حاجة خطيرة لان هي معناها ان هو في مشكلة ناروينج في اللارينكس تريكي او الابيجلوتس اللارج ايرويز. لما يبقى في ناروينج بالمنظر ده معنى كده ان هو ممكن تكون حاجة خطيرة وممكن تكون لا. ليه؟ سترايدر ده بنشوفه as a sign of croup ده اشهر حاجة بتبقى موجودة في الكروب laryngotracheobronchitis موجود في الابيجلوتايتس في التراكيتس في اللارنجيتس حتى العادية. احيانا الام تقول لك صوت عامل زي صوت الديك كده بصوا كده. فالطفل لما يبقى عنده الصوت السترايدر ده it may be life threatening. that's why دي واحدة برضو من الساينز السيفير ساينز عشان انا ما احطش نفسي ان انا في مزنق ان انا اميزه ولا ما اميزوش هل هو سيفير ولا مش سيفير. that's why سترايدر سمعنا صوته عامل ازاي it is a sign of severe disease. قالوا كان listen for ويس. ايه هو الويس يا شباب؟ نسمعه كده الويس مع بعض ونقول عبارة عن ايه. شايفين expiration سامعينها expiration expiratory sound حاجة صوت بيطلع during expiration بيدخل نفس عادي ويطلع يطلع كده. تسمعوا تاني. كلنا سمعنا الويس لما كنا في راوند الأطفال في الأطفال أو أغلبنا سمعناه. ده عبارة عن صوت بيبقى موجود at expiration أو expiration and inspiration. كل ما يزيد الموضوع كل ما بيبان أكتر وإحنا بنسمعه بودنا يعني بنقرب راسنا جنب بق الطفل عشان نسمعه من غير سماع خالص. طبعا لو أنا معايا سماعة ده المفروض بحط السماعة على صدره وأسمع الويس كويس وبالتالي الويس ده معناه إن هو narrowing في الميديوم وسمول airways. that's why ده بيبقى معناه ان في effort جامد انه يطلع الهواء لبره. that's why في prolonged expiration. لو نفتكر الويس ده اللي بيبقى فيه harsh vesicular with prolonged expiration في الكومنت بتاعنا on auscultation. طيب احنا كده خدنا كل الايه الساينز اللي احنا شفناه في البوكسز. it's time to classify the cough or difficult breathing ونتكلم عنهم. خلاص احنا خلاص خدنا البوكس ده هنبص بقى على كلاسيفيكيشن. خلينا نبص ايه شكل الكلاسيفيكيشن دي ايه عن قرب. how to classify this child. لو الطفل عنده واحدة من الكلاسيفيكيشنز for cough or difficult breathing في one of the boxes then he will go to this classification. يعني ايه؟ يعني ابتداء من اول رو واحنا نازلين تحت من severest to the less severe هناخد واحد عشان نكلاسيفاي. يعني
If the child has at least one sign in the pink row, classify as مش pink يعني هو أحمر يعني classify as severe pneumonia or very severe disease. If no signs هتروح للي بعده. طب والله لو عنده fast breathing بس هيبقى نيمونيا. طب لو مفيش fast breathing ولا حاجة من الحاجات اللي في البوكس الأحمر هندخل على اللي بعده عشان يبقى اسمه إيه؟ هيبقى اسمه no pneumonia cough or cold. إذا هو ما عندوش التهاب رئوي، ما عندوش نيمونيا، ما عندوش حاجة سيفير محتاجة يا إما urgent treatment with antibiotic or referral. ده غالبا عنده دور برد أو كحة برونكايتس أو something. طيب خلينا بقى classify cough or difficult breathing according to the data we obtained from the child, from our assessment of the child and the complaint of the mother. أول point إمتى classify as severe pneumonia or very severe disease. أول حاجة احنا قلناها لو في any general danger signs، أي item من الitems في general danger signs الكلام ده خلاص هيبقى assessed as إيه؟ as severe pneumonia or very severe disease. هو مش هيبقى لازم بالضرورة يكون severe pneumonia by the way، ممكن يكون pulmonary edema، ممكن يكون heart failure يعني pulmonary hemorrhage whatever أي حاجة، بس هو هتلاقي عنده كحة برضو وهتلاقي عنده واحدة من general danger signs. That's why he needs urgent referral and treatment. طب لو لقيت تاني ايه، لقيت عنده سترايدر او لقيت عنده شيست اندروينج، يبقى دولت التلاتة ساينز اللي لو لقيت واحد منهم I will classify this kid as having severe pneumonia or very severe disease. هعمل ايه ساعتها؟ هدي first dose of appropriate antibiotics، هنعالج الويس عشان هو رايح في السكة referred urgently to the hospital، ما يحصلوش مشكلة، يحصل له decrease in his more and more respiratory distress، وهعمل له treatment to prevent low blood sugar عشان في النص ما يحصلوش hypoglycemia وهو لو سنه خاصة سنه صغنن infant. يبقى دول الثلاثة اللي لو لقيت حاجة منهم هقول ان الطفل ده عنده severe pneumonia or very severe disease. طب اللي بعده لو عنده ايه اقول عنده نيمونيا، لو عنده just fast breathing يعني الولد عمال بينهك كسر الكات اوف بوينت اللي احنا اتكلمنا عنها وما عندوش اي ساين تانية، يبقى في هذه الحالة I'll classify as pneumonia and I'll manage it as pneumonia. طبعا لو هو ويسي، لو لقينا فيه ويز هنعمل ايه؟ هنعالج الويز الاول and then we will reassess، عشان لو الطفل مزيق بعد دور برد عنده viral induced wheezy chest ممكن يبقى فاست بريذر بس هي مشكلته ان هو مزيق او نفسه تعبه من ده، فلو عالجت الويز ده وارد جدا انه يتحسن ونفسه يرجع للطبيعي واديله هوم تريتمنت بدل ما اديله unnecessary antibiotic او ريفير تو ذا هوسبيتال. طبعا لو الكحة اكتر من 30 يوم I will refer for assessment. طب لو ما عندهوش نمونيا وعنده فقط cough or cold دي complaint الوحيدة وباي examination ما عندوش اي signs of very severe disease او pneumonia، then he will be classified as no pneumonia, cough or cold, and I will treat by home remedies. And I will advise mother when to return immediately the danger signs which make the mother come immediately, while I'll give him the date for follow-up. طيب خلينا يا شباب نطبق مثال كده على طفل جه، نفترض ان اسمه احمد، سنه شهرين، وزنه 5 كيلو، حرارته 37، طبعا measured auxiliary. دي الانيشال فيزيتس. ايه complaint بتاع المذر not feeling well، هي قالت انه ما بياكلش كويس. that's why احنا مش هنطنش بقى كل حاجه وندخل على الجزء الخاص بالنيوتريشن، لا احنا هندخل على كل بوكس منهم. شفنا البوكس الاولاني هل في any sign of general danger signs؟ yes، فهنعمل كليكينج على yes، يبقى الطفل ده عنده one of the general danger signs. طيب ندخل على البوكس بتاعنا، هل عنده cough or difficult breathing يا ماما؟ ايوه يا دكتوره، عنده كذا كذا كذا، عنده والله بيكح وتعبان او في difficult breathing. ندخل على yes معنى كده ان احنا we will go into through the box and ask for how long، 5 ايام، يبقى ده معانا اقل من 30 يوم. هنعمل ايه؟ هنعد النفس، نفسه 56. طب ده ايه ده؟ cut off point كام بتاعت السن ده؟ هو سنه شهرين بالظبط، يبقى يدخل معانا في شهرين لأقل من سنة. cut off point بتاعتنا 50، ده 56 يبقى معدي الكات اوف بوينت. عنده chest indrawing؟ لا ما عندوش. عنده ايه؟ عنده فقط fast breathing and wheeze. accordingly how to classify this kid؟ هل نكلاسيفاي ان هو general severe pneumonia or very severe disease ولا pneumonia ولا no pneumonia cough or cold؟ الإجابة هي severe pneumonia or very severe disease. ليه؟ لأن عنده one of the general danger signs. That's why his classification is severe pneumonia or very severe disease. طيب
خلينا نشوف الكيس سيناريو ده. لينا دي بنوتة شهرين وهي كانت جاية للعيادة أو للأوت بيشنت complaining of cough لمدة 5 أيام، وزنها 10 كيلو، حرارتها 39.5، she is feverish، ما عندهاش أي general danger signs، ولما عدينا نفسها لقيناها 43. you find no stridor or no wheeze، وفي عندها inward movement of the lower chest with each inspiration، يعني عندها ايه؟ chest indrawing. خلينا نشوف ازاي نكلاسيفاي لينا. هنكتب زي ما قلنا قبل كده، لينا سنها 12 شهر، سنة يعني، 10 كيلو، حرارتها 39.5، initial visit، مشكلتها نكحها 5 أيام. هل عندها general danger sign؟ ما عندها general danger sign. طيب هنسأل على كل ايتم من دول، مفيش حاجة منهم موجودة. طيب بقية الايتمز بتاعتنا ندخل عليها. هل عندها cough or difficult breathing؟ هي جاية بتشتكي من كده. طيب لمدة قد ايه؟ 5 أيام. البريث قد ايه؟ الريسبيراتوري ريت 43. هل معنى كده انها fast breather ولا مش fast breather؟ هي مش كده، هي كده مش فاست بريدر، هي كده الكات اوف بوينت بتاعتنا. لا، هي شي از فاست بريدر صح فعلا، لان هي سنها 12 شهر وهي دي التركه. يبقى كده دخلت في الريت اللي بعد كده اللي هي من 12 لاقل من 5 سنين، يبقى كده الكات اوف بوينت بتاعتنا 40. then she is a fast breather 43. فهنعلم على الفاست بريذنج. بعد كده look for chest indrawing، عندها chest indrawing just why هنكلاسيفاي ازاي انها severe pneumonia or very severe disease عشان عندها ايه؟ عندها chest indrawing. طيب كده احنا بنكون خلصنا الجزء الخاص في البوكسز دي من الاي ام سي اي. اتمنى تكونوا استفدتم في الجزء ده من المحاضرة الخاص بالفاميلي ميديسين كورس for the 5th year students. وطبعا ده احب اعيد تاني وانبه واكرر ان ده لا يغنينا عن النولج اللي احنا اخدناها وعرفناها في كورس البيدياتريكس، وكان ممكن ناخدها بعد كده للي هيتخصص اكتر بعد كده، لكن دي جنرال نولج احنا بنطبقها علشان to pick the serious cases and to manage our cases if they can be managed at home أو at the primary health care services. and thank you so much، وربنا يوفقكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.